هو كاين فرق كبير، فرق كبير بالبزاف بالبزاف بالبزاف. الجار كي تقول بكري، نهار اللي كان الجار حنا كنا جيران ما بيناتنا، ما كناش عندنا بيبان تاع حديد ولا نعسوا بعضانا ولا وين تروح تاكل، وين تروح تشرب، وين تروح تبات. الجار يخمم على جاره، وقبل ما يخمم على داره يخمم على جاره. صاحبي دوك، صاحبي دوك تبدلت. دوك جارك هو اللي يمصلك دمك، جارك هو اللي يذبحك، جارك هو اللي يعذبك، جارك هو اللي يسرقك، هو اللي بعثك، هو اللي بعثك لتهلوكه. جارك ما يخلي فيك والو. ثم دوك على بالك دوكا واش ولات الناس دير دوكا هكذا، تما 99% راهي تحوس تروح تعيش وحدها. علاه؟ كاين المهم السوء تاع الجار. وماشي في حاجة واحدة برك، يحسدك حتى التبسيمه في وجهك يحسدك فيها. هذه هي. بكري يقول لك خير الجار قبل الدار. قبل الدار. دوك كيفاش؟ دوك خير دار قبل الجار. روح خير دارك قبل وحدك، روح عيش في قيطون وما تعيش مع جارك هذاك يرحم بابك اللي مخلي حياته عايش لك حياتك، مخلي حياته هو سامح في حياته ماهوش عايشها اصلا، ويتبع لك في حياتك انت، دخلك في حياتك. كاين الناس اللي غلطوا شكون في حياته، بعد على جات الجار بدل دارو باعها راح. لا، كاين اللي يسمح، ماشي باعها، كاين اللي يسمح فيها، كاين اللي يسمح سمح، فاش ما انت سمح سمح، يروح يقول لك انا l'essentiel نكون مرتاح في بالي برك، l'essentiel نعيش حياتي، نعيش مع داري، مع اولادي، مع famille تي، المهم يكون à l'aise. ودوك على بالك دوك ال problème وين؟ دوك الضر راه يجي من الجار، من الفاميله، راه partout، انت راك تمشي والضر راه داير. دركا لازم تحرز روحك بزاف. شوف، الا ما قدروكش بالعين يتبعوك بالتابع، الا ما تبعوكش بالتابع يتبعوك بالسحر، الا ما المهم انت ماك ساهل.